جايز، جيتكم اليوم بفيديو جديده واللي غتكون عباره على ان ريزومي ديال الكتاب How to be a straight A student ديال كون نيوبورت. بالنسبه ليا كنظن ان بزاف ديال التلاميذ اللي كيكونوا مازال كيقراو كيخصهم يعني باقيين في الكوليج في الليسي ولا حتى في لي زيكول سوبيريور غيبغيو يقراو هذا الكتاب، يقدر يجيهم طويل ولا شي حاجه. انا جبت لكم اهم لي بوين اللي كيهضر فيهم على هذا الكتاب واللي كيعطي فيهم نصائح كيفاش تكون تلميذ متفوق. البوين فور ديال هذا الكتاب هو ان كول نيوبورت بنى هذا الكتاب ولا كتب هذا الكتاب بيزيد على لي زيكسبيريونس ديال تلاميذ ديال هارفارد ولا براون ولا ايفي ليك سكول اون جينيرال. دونك دوا على لي زيكسبيريونس ديالهم ودا معاهم دي زانترفيو باش عطا هاد لي كونساي. يعني ما عطاش دي كونساي من باغ اكزومبل دي زيتود داو ولا شي حاجه بحال هكا. الا كنتو انتريسي عجباتكم ليدي ديال لا فيديو ما تنساوش ديروا ليا لايك، تكليكيو على سبسكرايب وتكليكيو على لا كلوش بيان سور باش يوصلوكم لي فيديو ديالي. خليو لي الافكار ديالكم ولا لي زيدي ديال لي فيديو اللي بغيتوني نهضر لكم عليهم في لي كومونتير. دونك لا بروميير بارتي ديال هذا الكتاب هما لي بازيك ديال القرايه ولا لي بازيك ديال البريباراسيون ستادي بيسكس. اول ستيب ولا اول ايتاب خص الواحد ولا التلميذ بالنسبه له يديرها هو الفو جيري سون طون. كيفاش كتنظم الوقت ديالك في اقل من 5 دقائق. خاصك تشد مثلا ورقه ولا دفتر تكتب فيه لي طاش اللي كان خصك ديرهم البارح ولي طاش اللي خصك ديرهم اليوم، وبيان سور ترتب لي طاش ديالك على حساب لا بريوريتي، شكون الاولى شكون الثانيه شكون الثالثه، وتحاول تعطي لكل طاش واحد ليستيماسيون ديال الوقت فين غتسالي فيها هاد لاطاج. دونك من بعد الا ما قدكش باغ اكزومبل الوقت في داك النهار يمكن لك تخلي لي طاش لنهار واحد اخر. باغ اكزومبل الاستاذ عطاكم ديروا واحد لي زيكزارسيس ولا خصك تصايب واحد تي دي ولا جو سي با كوا. دونك كتحطو من بين هذوك لي طاش ديالك و اون طون كتشوف شي طاش اللي كان خصك ديرها البارح حتى هي كتحطها في ديك الورقه ديالك. كون نيوبورت كينصح باللي التلميذ خاصو يخلي بزاف ديال الوقت خاوي. باغ اكزومبل يخلي ساعه للغدا ديالو ويخلي الوقت النعاس الوقت ديال الراحه، حيت واخا كان بلانيفيو بزاف النهار ديالنا وكان بعض المرات كنقدروا نبلانيفيوه ساعه بساعه، ضروري ما كتخرج لك شي حاجه من الجن شي اورجونس شي بحث جو سي با خصك ديرو، دونك يقدر يخابق لك بلانين. دونك من الاول من الاحسن تخلي لك الوقت لهاد الحوايج اللي يقدروا يوقعوا لك في الحياه. الوغ بالنسبه لليطاب الثانيه خاصك ديكلاري واحد الحاب على لا بروكراستيناسيون ولا التسويف. بالنسبه للتلاميذ باغ اكزومبل اللي ناجحين في هارفارد ستانفورد وكاع لي زونيفرسيتي انترناسيونال، بالنسبه لهاد التلاميذ لا بروكراستيناسيون ولا داك التاجيل والتسويف ما يمكنلكش تحيدو بما، ولكن تحد منه وتقلل منه. اول خطه عطاه هي انك تستعمل ان جورنال دفتر ولا ورقه. صراحه من الافضل يكون سواء ان جورنال ولا سواء دفتر عادي اللي هو اللي غتكتب فيه المهام ولا لي طاش اللي عندك ديرهم اليوم في الليل قبل ما تنعس، تشوف واش درتي هذوك المهام ولا لا. الا درتيهم بيان سور غدير عليهم تشيك، وإلا ما درتيهمش خاصك تكتب قدامهم لا ريزون علاش. حيت هو الايام باغ اكزومبل فاش تجي تسالي السيمانه ديالك غتقلب هذاك الدفتر ديالك وغتقابلي مثلا واحد لاطاش ما بقيتيش كديرها كل نهار غير حيت عجزتي ولا حيت شديتي التليفون ولا شي حاجه، الضمير ديالك غيأنبك ومن بعد غتولي تلقى الحل لهاد المشاكل اللي عندك. و بيان سور كو الا كنتي تقدر تبارطاجي هاد لو جورنال ولا هاد ليدي ديال لو جورنال مع شي صاحبك شي خوك شي واحد كتعرفو غتكون مزيانه، كوم سا غتبقاو تنافسوا بجوج وتعاونوا مع بعضياتكم. وبيان سور ما خصكش تعول عليه 100% نتايا كدير داكشي لراسك، غير هو الا كنتو كتنافسوا كنتي من النوع اللي كيعجبو يتنافس وكيموتيفي يتنافس. ثاني حاجه كيقول كون نيوبورت هي كيقول لك بلي خاصك تفكر في ان الجسم ديالك ولا البادي ديالك بحال شي ماشين، خاصك تعطيها الانرجي باش تخدم. والانرجي او لي زيليمون ديال الانرجي بالنسبه لكون نيوبورت اللي كيخليو البادي يخدم مزيان هو اولا كيقول لك شرب الماء بانتظام، يعني ما يدوزش النهار بلا ما تشرب الماء. دونك واحد 1 لتر دمي 2 لتر مزيانه في النهار. من بعد بيان سور تحاول تاكل ماكله صحيه. هنايا فاش كتحاول تاكل هاد الماكله خصوصا قبل ما تقرا ولا قبل ما تكون عندك شي بريباراسيون لشي حاجه كتعاونك على التركيز وكتعاونك تخدم مزيان وكتكون في الصالح ديالك. باغ كونطخ الا كنتي عارف بلي عندك اون بريباراسيون ولا عندك واحد لو تي دي افير انت او ميم طون كتمشي تعمر دماغك مثلا بالسقاطه كتاكل ماكله ما نقياش بروتين كابس فات، يعني
ماشي هيلثي ولا بالانسد، هنايا كتاثر على دماغك. كتصدق فاش كتجي تقرا كيجيك النعاس، دونك ما بقات القرايه لا والو. وتقلل من القهوه حتى هي كينصح بها، يعني كيقول باللي بيان سور كو القهوه مزيانه بالحق ماشي بزاف، حيت فاش كتكثر القهوه خصوصا في واحد المده قليله ديال اللي انت باغيه من القهوه على اساس انها غتفيقك وتخليك تركز، كيولي العكس ديالو، كيولي خصك تشرب بزاف ديال القهوه و ميم طون ما كتكونسونطراش بزاف. حاجه كنصح بها في هاد لا بارتي ديال فيديو ماشين هي انك ما خصكش سكيب يور ميلز، ما تفطرش ولا ما تغداش ولا ما تعشاش، حيت هادشي كيأثر فيك، كيجيك الجوع كثر، وحتى داك السقاطه ولا سناكا ما كيقداو لك والو، دونك ما كيزيدولكش الجوع ديالك. دونك فو ميو تاكل لي غوبا ديالك كاملين. بالنسبه للخطه الثانيه اللي عطا باش تقدر تقلل من لا بروكراستيناسيون، هو انك خصك دير ان ايفينمون من شي مهمه الا كانت عندك كبيره. باغ اكزومبل عندك واحد لو كونط روندو خصك ترجعو في الاخر ديال السيمانه ولا من هنا ل 15 يوم، على بكري تختار شنو هي البلاصه اللي غتبقى تخدم فيها لهاد المهمه، شنو الوقت اللي غتبقى تخدم فيه لهاد المهمه، تحطها في الكالندري ديالك، تعلم الناس اللي مثلا كيصدعوك ولا صحابك ولا الدار، تقول لهم انا فاش نكون كنخدم في هاد الوقيته حتى واحد ما يصدعني. هاد لا ميثود بالنسبه للتلاميذ اللي تري تري افيكتيف. علاش؟ حيت بحال الا كتعلم الدماغ ديالك وكتوجدو باللي هذاك لو كونط روندو ولا هذيك ليفينمون ولا هذيك الطاش اللي عندك خصك ديرها مهمه بزاف لدرجه انك خويتي ليها الوقت ووجدتي ليها مزيان. يعني بحال عندك شي حفله ولا شي حاجه خصك تقادها، دونك الدماغ ديالك كيتوجد بزاف وحتى التركيز ديالك كيطلع بوندون ديك الوقيته الخدمه اللي كتكون كتخدم فيها. الوغ الخطه الرابعه اللي كيقترحها باش تحد من التاجيل هي build a routine ولا بني واحد الروتين ديالك. علاش خصك تبني روتين ديالك؟ باش تنقص على الدماغ ديالك الخدمه ديال انه اشاك فوا خصو ياخذ واحد ديسيزيون، خصو ياخذ واحد القرار باش ينوض يخدم ولا ينعس ولا يلعب. فاش كتبني واحد لا روتين في دماغك كتولي كديرها اوتوماتيكمون، دونك دماغك كيرتاح ما كيبقاش يفكر بزاف. باغ اكزومبل عارف راسك ملي كتخرج من المدرسه مع 6 غتقول غنبدا الخدمه مع 8 وغنساليها مع 10 وكديرها اون روتين كل نهار، كتولي فاش كدوز واحد الشهر باغ اكزومبل كتلقى راسك اوتوماتيكمون بلا ما تفكر بلي خصك تبدا الخدمه مع 8 كتوصل 8 كتجلس في البيرو ديالك وكتبدا تقرا. دونك هنايا اولا كتخفف على دماغك كيف ما قلت داك الثقل ولا ليفور ديال انه ياخذ دي ديسيزيون، حيت بيان سور النهار كامل والدماغ ديالك كياخذ بزاف لي ديسيزيون، شنو غيلبس شنو غياكل، هنا ديجا الدماغ ديالك كاهيه. دونك هنايا فاش كتبقى توفر عليه داك ديسيجن تيكين كتولي زعما بلوس افيكتيف. الخطه الخامسه ديال كون يو بورت choosing your hard days، ولا خصك تختار شي نهارات في السيمانه ولا واحد النهار في السيمانه اللي تقول this is my hard day، هذا هو النهار الخدمه ديالي ولا النهار القرايه ديالي. واحد النهار اللي كتخصو باغ اكزومبل خصيتي لابع في العشيه ديال انك تخدم على واحد لي بروجي عندك جايين سواء في القرايه دي تي دي بريباراسيون ديال لي زيكزام، هذاك لابع في العشيه كتخصو القرايه، كيولي في دماغك معروف لابع في العشيه راك ما كتخرج ما تتلاقى بصحابك ما كتلاقى بعائلتك ولا كتخرج مع عائلتك، هذاك لابع في العشيه انت مخصص واحد 4 غير ديال الخدمه. وثق بيا داك 4 باغ اكزومبل الا خصصتيها ولا 3 ولا حتى 2 خصصتيها في لا سيمين ديالك ولات عندك اون روتين ديال انك ديما لابع في العشيه كتمشي كتخدم على شي بروجي ولا على شي حاجه، كتعاون بزاف وبيان سور كتخليك تنقص عليك بزاف ديال الخدمه اللي جايه من بعد. بالنسبه لليطاب الثالثه ولا الخطوه الثالثه هي انك خصك تختار امتى فين وشحال الوقت غتقرا. امتى غتقرا؟ بيان سور كو خاصك تعرف نتايا كستودنت ولا كطالب ولا كيف ما بغيتي شنو هو احسن وقت بالنسبه لك كتقرا. واش كيعجبك تقرا بالليل، واش كيعجبك تقرا بالصباح بكري؟ خاصك تجرب. ما حدنا دابا زعما باديه القرايه، دونك خاصك تبدا تجرب شنو هو الوقت اللي كترتاح فيه كثر كيكون دماغك فايق مزيان باش تخدم فيه. وبيان سور خاصك تختار فين غتخدم، واش غتخدم في البيرو، واش غتخدم في الصاله، واش غتخدم باغ اكزومبل في البيبليوتيك اللي عندكم في المدينه. المهم خصك تختار شي بلاصه تخليها هي البلاصه ديال الخدمه ديالك ويبقى دماغك اشاك فوا كتمشي لديك البلاصه كتخيل راسك اولا كتبغي تجبد الكتوبه وكتبغي تقرا. هذا هو الهدف من هادشي كامل، هو انك تبني واحد لا روتين وتخلي دماغك يامن باللي واحد البلاصه هي بلاصتك ديال الخدمه وديال القرايه. في داك لو بوين ديال انك امتى خاصك تقرا كيقول كون يو بورت بالنسبه له خاصك تحاول تسالي الخدمه ديالك ما امكن بالنهار باش تكون عندك شي ساعه خاويه ولا شي وقيته وسط النهار
حاول دير فيها هذاك المهام ولا الهوم وورك اللي عندك باش تنقص من الخدمه اللي عندك في الليل. بالنسبه لفين غتخدم، حاول تختار بزاف ديال البلايص تخليهم هما البلايص ديال القرايه ديالك، حيت من بعد الا بقيتي كتقرا في بلاصه وحده ديما فحال الا ما كتبقاش ديك البلاصه افيكتيف كيف ما كانت في الاول، وكتقدر تعيا منها بزاف وتكرهها كاع. خاصك تحدد عاوتاني شحال خاصك تقرا. دونك هنايا الفت ديال انك تحدد شحال خاصك تقرا بالنسبه للكورنيو بورت، ما خصكش تقرا اكثر من ساعه بلا ما تاخذ حتى شي بريك. دونك تقرا ساعه وتاخذ واحد البريك ديال 5 دقائق 10 دقائق وترجع تقرا. هكا كيكون دماغك كتاح شويه والكونسونطراسيون ديالك كتبقى ديما ستيدي، يعني ماشي كتهبط ولا كتبدا انها طالعه وكتولي تهبط. الفت ديال انك تبقى 2 سوايع ولا 3 سوايع وانت جالس صار كتعيا دماغك كاهيه، كتبقى غير تضيع الوقت. الحاجه اللي غدير فيها ساعه كدير فيها ساعتين. دونك الفو ميو بالنسبه لكونيو بورت انك تقرا واحد الساعه وتاخذ واحد البريك ديال 5 دقائق 10 دقائق. تنوض الا كان عندك تصيفط دي زيميل تصيفطهم، كان عندك دير شي حوايج خاصك ديرهم كياخذوا اقل من 5 دقائق ديرهم، ومن بعد ترجع تكمل الخدمه ديالك ولا القرايه ديالك. باسكو لا فيديو ديالنا سالات هنا. الا عجبتكم ما تنساوش ديروا لايك، كليكيو على سبسكرايب، وبيان سور تخليو لي كومونتير ولا لي كيسيون ديالكم. باي. Say you're gonna hold me down. Where was you when the chips were